السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وال محمد. مساكم الله خير يا الربع. ان شاء الله تم الصفقة بين اخونا وسام وسيد حميد على هذا الحمر. هذا الحمر العمر 3 مواسم. للامانة هذا الحمر طير زين، طير لوات بجناحه وانتاجه طيب، والسنة طار طيارات طيبه، واغلب ربعنا شافوا هذا الطير ومدحوه. وللامانة شفنا له فروخ زينة وانباعت له تقريبا ما يقارب خمس فروخ، ست فروخ. من ضمن الحمر خذاها محمد الاعلامي، من ضمن الحمر خذاه محمود حمر قندي، حمر خذاه اخونا علي كاظم، وحمر اخذه نائل. للامانة ذا الفروخ كلهن انا شفت الفروخ مرتبه كلش. وللامانة هذا الحمر طار طيارات طيبه، والعام وصل للنهائي بالتحاكيم، وطبعا اغلب تحاكيم الورقة بيضة. طير زين، جسمه طيب، العمر 3 مواسم. تركيبه هذا الحمر حفيد ماشي الهوسه، وماشي الهوسه غني عن التنوير. ما شاء الله طير زين وانتاجه طيب. تفريخ حيدر الحربي، الاخو على الاخت. طير زين وتستاهل يا سيد حميد، والله يوفقك ويهنيك. هذا الطير طير برج فحل، جسمه طيب مرتب كلش. اغلب ربعنا وللامانة انسان عده سومات، من ضمنهم سيد تميم الطبي سعر طيب، من ضمنهم انا محمد السكيني، وهواي ناس طت باسعار طيبة. طير زين ويستاهل، وللامانة 3 ملايين كاش اشترى اخونا سيد حميد. وطير زين، طير برج وزين ما اختاريت يا سيد حميد. للامانة طير برج وطير زين، طير يطير بجناحه وطير منتج، وفروخه السنة انباعت له بالجملة وفروخ زينه. موفقين ان شاء الله وتستاهلوا. شاهد الله هذا الطير. طيب هذا زين. الطير العام انا شايف اكثر من مرة، السنة شفته. هذا الطير اول واحد مادحه انا من العام، والله يوفق اخونا السيد والله يوفقه. للامانة اخر شوفه، للامانة اخر شوفه شفته شوفه زينة بالمربع، فال الجسم، هاي اخت هاي طريقه لوته طيبة. ابو عباس، ابو عباس، انا حاجز منه فرخات من سيد تميم، من سيد حميد. فلوسه كاش وسام، فلوسه وفلوسه كاش، 3 ملايين كاش. للامانة هاي فلوسه. فرخات اثنين انا حاجز من عنده من سيد. جزاك الله خير، يستاهل هذا الطير، واحد يجيب من عنده. ما شاء الله تبارك الرحمن. عاش وسام الغريب، بالله كلك لوت، وعاش سيد تميم، وعاشوا الشباب كلهم.